السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم ومحلكم أثاث ثقة، دائما بالغرف النوم الجميلة والجديدة. اليوم جبنا لكم موديل بزاف بزاف شباب واللي تحت اسم هوليوود. هاد la chambre اللي راكم تشوفوا فيها مخدومة en bois rouge، الخدمة تاعها بزاف شابة ومتقونة ومتحوفة كيما راكم تشوفوا. قبل ما نبداو في الشرح تاع هاد la chambre، فضلا وليس امرا abonnez معنا في la chaîne YouTube وفعلوا زر الجرس، وما تنساوش تخلوا لنا les commentaires تاعكم انا نقراهم. بارك الله فيكم على المتابعة. ونبداو ب la coiffeuse. خوتي la coiffeuse كيما راكم تشوفوا مخدومة style bureau، الشكل الخارجي تاعها بزاف بزاف شباب كيما راكم تشوفوا، حاجة من نوع الرفيع و la finition تبارك الله. درنا فيها هاد la miroir اللي راكم تشوفوا فيها على شكل دائري متبوعه ب les spots، حاجة ما شاء الله. وعلى هذا سميناها لكم la chambre Bollywood. كيما راكم تشوفوا la finition très très bien finie، حاجة ما شاء الله. وايضا فيها قاعدة بالخشب ماشي بالزجاج كيما عتدتونا، جبناها هذه المرة بالخشب كيما راكم تشوفوا. وفيها 5 les tiroirs برايه تركيه مرفوده على des pieds gazelle. ننتقلوا نشوفوا la garde-robe اللي فيها 3 portes coulissantes، 2 portes à panneaux، 1 porte avec miroir. فيها في الطول 2 مترات و23 وفي العرض فيها 2 متر 35، وراهي مرفوده على الارض كيما راكم تشوفوا. فيها هاد les poignées بالحديد كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. وفيها هاد le motif اللي راهو في les deux portes à panneaux. بالنسبة للتقسيم الداخلي، على الجهة اليسرى ولا الجهة اليمنى فيها quatre étagères، la finition كيما راكم تشوفوا حاجة ما شاء الله. وفيها étagère في الوسط و espace pour la tringle، وحاجه من نوع رفيع la finition. نزيدو نروحو نشوفوا le lit تاعها اللي فيه 1 متر 90 sur 1 متر 60. الشكل الخارجي تاعو بزاف شباب، راهو كامل بال capitonné، le grand dossier ال capitonné تاعو راه في l'anti-tache، مطبوع ب les boutons في ال cristal، encadré كامل en bois hêtre، les pieds كيما راكم تشوفوا حاجة ما شاء الله. وراهي كامل بال capitonné في la couleur اللي خرجت متناسقه مع la couleur تاع le bois، حاجة ما شاء الله. وايضا la chambre تاعنا راهي فيها deux banquettes بال capitonné في l'anti-tache مرفودين ب des pieds gazelle. بالنسبة la table de nuit، فيها قاعدة بالخشب من الفوق مرفوده على الارض، des pieds gazelle كذا مثله، يعني design واحد وتناسق كبير رانا نلاحظوا فيه. وفيها tiroir برايه تركيه. هذه هي la chambre تاعنا بوليوود، نتمنى تكون نالت اعجابكم. واللي السعر تاعها راهو ب 14 مليون 800 مع النقل والتركيب الكامل الولايات. يعني نتوما اذا عجبتكم la chambre تقدروا تتصلوا بنا في الارقام لا راهي ظاهره في اسفل الشاشة، والنقل والتركيب خلوها على اثاث ثقة. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم مرة اخرى. انا نبقى لي نقول لكم تهلاو في رواحكم، بارك الله فيكم على حسن المتابعة. نتلاقاو في فيديو واحد اخر، واخر كلام سلام.